الو. الو. oui صابر. oui. يا اخي normal اللي تعمل فيه يا صابر. شكون معايا؟ ما تقوليش شكون معايا، تعمليش الحكاية هذوكم normal يا اخي اللي تعمل فيه يا اخي، معقول توا؟ تفضل، شنو عملت زاد؟ ما يجيش عايش خويا، ما يجيش راهو تعمل في فازات خارجين على نطاق، حاجات normalement ما تعملهمش. بربي قلقوك؟ ما يجيش شنو بربي قلقوك؟ معناها توا تتفرك فيهم علي انا انت؟ بسم الله عليك. تكلم شكون معايا؟ بالله هكا شكون معايا؟ توا تجي ال défenseur انت تجبد بيه وتعظم واحد ما تخممش فيه، عندوش عائلته يتفرجوا فيه هذاك. شكون معايا؟ تضحك. عيب راه، عيب عيب يا صابر، راه فما عباد تتفرج، تجي الواحد تعظمه في partie derby هكاكا، علاش هكاك؟ حرقك عليه الحليب؟ علاش عمل لك هكاك؟ علاه يا صابر علاه؟ حرقك عليه الحليب انت؟ يا خويا كور marquer but وما تعملش العباد هكاكا، كور كرة نظيفة. يا خويا هي واحد يخدم على روحه، شنو نعمل؟ شنو تخدم على روحك؟ امشي بالكرة واجري مستوي، شنو تعوج بيه هكاكا وتجيبو قاعد الراجل؟ ما هو ما عادش يعوج روحه ولا ما عادش يحل ساقيه، يسكر ساقيه وما عادش يتعب. شنو معناها ما يشد ما يبطل، ما عادش défenseur، يمشي ramasseur de balles. هاو كلام هذا توا. انا ما قلت لك حد شد ما انت كان غديتك العظمة المرة الجاية كان تعرفوا قولوا يسكر ساقيه. يا صابر بخلاف العظمة اختنا عبد تجبد بيه هكاكا défenseur يا صابر عايش خويا افهمني، défenseur تجبد بيه هكاكا راهو ما يجيش، مش معقول، راهو عنده عباد تتفرج فيه، راهو عنده صحابه. بربي بجاي ربي الماضي ساعة وسخانه واحد في ال centre-ville و circulation وتزيد انت تولي برشا راهو. لا برشا لا شيء، حتى اللي عملته انت مش شوية معلم البارح ما يجيش، والله عيب عيب عليك. والله موسع معك بالي انا. توسع بالك هاي، توسع بالك هاي، شنو تعلق ما تعلقش وتنجم في تنجم نهار اخر حتى بالقانون تتحاسب عليهم هذوك. قدام ربي معناها، قدام حرام عليك. تصور انت واحد ولده يتفرج فيه، هاي défenseur عنده عائلته يتفرجوا فيه وتجبد بيه انت هكاك، هاي عليه. تو نكلمه تو نطلب منهم السماح. خويا كلمهم واطلب منهم السماح. من كلامهم تو نطلب منهم السماح. وعد. وانت ça va معناها؟ ليه تغششت انا خويا؟ معناها اي ليه ما عجبتنيش. شو عمل لك تتغشش؟ شنو عباد تتفرج في القهوة وتضحك يا صابر عايش خويا، كيفاش هك؟ مو انت قلق وعندك ما تعمل، فهمت؟ انت محسوب انت عندك ما تعمل بعد اللي عملته البارح. بالله خليني صابر نوسع في بالي معاك راهو عايش خويا، راني نوسع. اسمع باش نعدي لك ولد خالتي يحكي معاه شوية خاطر انا باش تولي لغة اخرى تو. اسمعني حاجة بركة، باش تطلبهم تطلب منهم السماح. باهي سيدي، كي نطلب منهم السماح عندي ساعة. شنو انا شنو؟ هاي نسيبك خويا تعيش حياتك على روحك. عندي حاجة اخرى صغيرة يا صابر. هاي تفضل. عندي المرأة تتوحم شاهية بطولة. عندك المرأة تتوحم شاهية بطولة. هاي ما من الاخر ما فيهاش تفذليك، هذيا الامور هذه فيهاش تفذليك. المرأة تتوحم شاهية بطولة. باهي يقعد يعيش لك معناها عمر بطولة عمر كامل. فما بطولة ولا يا صابر؟ يا خويا فما، مادام المرأة توحم على بطولة بقدرة ربي يا خويا نجيبوا لها البطولة. قولنا وين، عطينا l'adresse تو نجيبوها لها من service بقدرة ربي ونجيوك. كلمني خويا هكا ال numéro عندك، كلمني باهيش هكا. هذا نطلب من السيد السماح، نجيب لك البطولة خاطر مرتك تتوحم على البطولة، شنو تحبني نعمل اخر؟ صب لي دينار في التليفون. نخرج نجري تو في ال passage، انا نخرج نشدها جري.